اخواتي اخواني، اتمنى تنظروا لعملي بنظرة فنية وايجابية. انا حبيت اخرج وامثل فيلم اباحي عربي من الشهرة، حبيت اتحدى فيه الغرب واثبت لهم قدرات الشعب السوري. البعض منكم بيظن انه الفيلم يسيء للشعب العربي، بس الفكرة ابدا مو هيك. للاسف شعبنا متعود على مشاهدة الافلام الاباحية الاجنبية، وما له متقبل فكرة وجود شخص من بلد عربي أخرج ومثل فيلم إباحي عربي. أنا حبيت أوصل فكرتي وبصمتي من خلال هذا الفيلم للعالم، ولحتى يعرفوا مين الشعب السوري. وبحب أقول أنا بحترم أي رأي بنقال علي، وبالأخير أنا بشكركم كتير على دعمكم وآرائكم، والله يجعل سوريا والبلاد العربية بخير. وبحب أعطي ملاحظة صغيرة على موضوع إخواتي إخواني، يعني أنا حطيت إخواتي قبل إخواني لأنه هون عنا بأوروبا يعني المرأة بتيجي قبل الرجل، ويعني بتمنى الدعم من إخواتي، ونشوفكم إن شاء الله.